السلام عليكم بنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم فطورنا، المهم نهارنا تقريبا الفطور والغداء بمناسبة ذكرى المولد النبوي. هنا كما كتشوفوا الحلوى اللي déjà شاركتها معكم، بريوش حتى هو شاركته معكم، المسمن مازال ما شاركته معكم. هذا كديروا مرت خويا تبارك الله عليها، الله يعطيها الصحة، كيجي غزال ومورق. ان شاء الله شي نهار ندير شي فيديو هكا نشاركو معكم. الكيك كيك بريستيج حتى هو شاركته معكم، لحت الفيديو ديالو. وهذا البغرير بالسميد، كنت لحت جوج فيديوهات، واحد ديال البغرير بالسميد وواحد بالقمح. هذا بالسميد كما كتشوفوا راه تبارك الله ديما كينجح. الحلوى، بالنسبة للحلوى حتى هي لحت الفيديوهات. الفقاس، هاد الفقاس هو اللي معتمد عندي كنديرو ديما. صابلي بجوج الاشكال، وصابلي بريستيج هذا اللي كتشوفوه بالحشوه. وهذه الغديوه ديالنا، شوية دجاج محمر طيباتو مرت خويا الله يعطيها الصحة. عرفتو تبارك الله ما شاء الله راه جا غزال طيب وفن. ان شاء الله حتى هو شي مرة نشارك معكم الفيديو ديال نشارك معكم الفيديو ديالو ان شاء الله. صافي درت شوية بطاطا فريت على حسب الوليدات الصغار كتعجبهم بطاطا، ولاد اختي ولد خويا ما كياكلوش الدجاج وكياكلوا البطاطا. صافي كانت هذه هي غديوتنا. وهنايا شوية ديال ال dessert اللي حطيناه وصافي. هذا ما كان، هذا هو الفطور، هذا هو الغداء. ومن بعد خرجنا هكا اليوم تغدينا على برا. المهم هنايا خرجنا الدراري لعبوا شوية، وخرجنا حتى حنا تمشينا شوية وتغدينا على برا. غنشارك معكم حتى غديوتنا اللي على برا. هنايا مشينا لواحد المول هو الاول، درنا فيه هكا شوية، لعبوا فيه الوليدات شوية، لعبوا فيه ولاد اختي شوية هكا في الالعاب. تغدينا تما. عاد اخر حاجة مشينا لواحد الجردة اللي كتعجبني بزاف، ان شاء الله شي مرة ناخذ لها شي فيديو نشاركو معاكم. الصراحة غزال هذيك الجريدة، فنه، حديقة واعرة فيها الالعاب، فيها كلشي، يعني ديال الصغار والكبار، ماشي غير وليدات الصغار. بالنسبة لغديوتنا هنايا، المهم هانتوما تشوفوها بلا ما نقول لكم. هاد الالعاب ما عقلتش بشحال، 100 درهم يمكن، فيها 5 ولا 6 والله ما عقلت. المهم كتاخذوا كارطه كتشارجيوها هكا وكتختاروا الالعاب اللي بغيتو تلعبوا فيهم. كاين بزاف ديال الالعاب بالنسبة لي عند الوليدات الصغار، وكيلعبوا فيهم حتى الكبار، فيها بزاف ديال الالعاب. وصافي هذه هي غديوتنا اليوم. خدينا هكا هاد الخضر sauté، وهاد شوية ديال البطاطا في الفران، شوية الروز ومينيضه، دجاج محمر، هاد صافي هاد خبز complet. وصافي وهذا خداتو اختي. صافي هنايا باش ما نطولش عليكم البنات، المهم هنايا تغدينا. واخر حاجة مشينا ديك الجريدة اللي قلت لكم. المهم كان هذا هو نهيرنا ديال البارح وديال اليوم. بغيت نشاركو معاكم. شكرا على الدعم البنات، شكرا على المتابعة. ما بغيتش نطول عليكم الفيديو، درت غير لقطات من كل حاجة. المهم ما بغيتش نطول عليكم كما قلت لكم. ان شاء الله بقى ناخذ فيديوهات اخرين. وصافي بلا ما نطول عليكم اكثر. السلام عليكم. يلا سير، يلا سير، سير.